عسلامة عسلامة الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة يا ربي. اليوم مش نعمل هكا شريط كعبات فريز. شريط كعبات فريز، دونك قلت مش نعملو اليوم فريزيي. قلت علاش لا، جو بارتاج افيك فو كالعادة. به هونيا بيان سور لو روا اللي هو الفريز، وعندنا هونيا باش نعملو بسكوي خفيف. بسكوي دو سافوا انا وليت نعتمدو الاكثريه هو سانسيرمون على خاطرو ما فيهش سي با كومبليكي، معناتها ما فيهش برشا تعقيدات، دونك سهل برشا. انا باش نعطيكم ما تعملوش على الحكار هذايا اللي تراو فيه قدامكم. انا باش نعطيكم على 6 عظمات، يعني 6 عظمات نقسموا الاصفر وحده والابيض وحده. باهي 6 عظمات نقسموا الاصفر وحده والابيض وحده. باهي يعني 6 اصفر عظم 6 ابيض عظم. وعندنا هونيا يا اما تعملوا فيكول دو بوم دو تير والا تعملوا فيكول دو مايس. انا ما عنديش فيكول دو بوم دو تير، يعني عملت نشا نعمل فيكول دو مايس مايزينا ومعاها فرينه 50 يعني الكل 100 غرام 100 غرام 50 نشا و50 فرينه، الكل 100 غرام، يعني 100 غرام ما بين نشا وفرينه بالشطر. هوني السكر نورمالمون 150، انا بالنسبه لي نعمل 100 ما نعملش 150. تحبوا تعملوا 150 تعملوا 150، دونك انا نقول لكم 150 سكر وانتوما تنقصوا على ريحتكم. وبيان سور ما ننساوش رشه الملح. دونك اون بانسي دو سيل هوني و اون بانسي دو سيل في البلون، اون بانسي دو سيل في الجون. اول ما باش نعملوا باش نطلعوا لي بلون اون نيج. جو في ميتر une pincée de sel هونيا une pincée de sel في الجون. رمينا une pincée de sel هونيا ورمينا une pincée de sel هونيا. دونك قلنا اول ما باش نعملو باش نطلعوا لي بلون اون نيج. كي باش نطلعوا لي بلون اون نيج باش نستعمل شويه سكر باش يخليهولي فارم شويه البلون، معناتها باش نستعمل شويه سكر والباقي باش نستعملو مع لي جون. بسم الله. يعملنا هكا بيك دوازو، دونك سي بون. باهي بالنسبه لي باش نستعمل نفس الباتور، جوست باش نحي هكا دو كوتي ونجيب لي جون دوف نتاعي وكيف كيف باش نطلعهم، ومن بعد ليكا حتى لين الخليط نتاعي يبيض كاريمون، معناتها هاي اون بلونشي لو ميلونج. بسم الله. بلا ملاحظه صغيره، une petite astuce باش ما تلاحظوش كونوا بعد ساعات كي تعملوا ديريكتومون تعمل لي جون دوف ولا ترمي عظم من غير ما تركضوا هكا شويه ترميلو ديريكت السكر راهو يتحرق. يعني ماذا بيك تركض شويه، ركضوا شويه هكا ومن بعد ليك ترمي السكر نتاعك كيما هكا. اوكي سينو مش تلاحظوا اول حاجه ريحه العظم تقعد تبقى مهما تعملوا، ريحه العظم تبقى. دوزيامون الميلونج نتاعكم مش يكون فيه هكا كيف الفتفات هكا نتاع العظم نتاع لي جون دوف. دونك انتوما باش تكون حاجه مخدومه على قاعده سهله العمليه، خدم هكا شويه بالباتور ومن بعد ليك ارمي السكر نتاعك، سهله العمليه. كيما نرى تواكا الميلونج نتاعي بياض كاريمون ابيض، ولا الميلونج نتاعي ولا ابيض. تو باش نزيد عليه الفيكول نتاع الفيكول دو مايس، باش نزيد عليه المايزينا
ومش نزيد عليه الفارين بيان سور تاميزي. ديما نقولوا تاميزيره الفرينه تاميزي معناتها مغربله، نغربلوها بالصفيه ولا باللي تحبوا انتوما. الفرينه تاميزي والمايزينا تاميزي. بسم الله. ما يقلقش، نزيدو نفرد ضربه سي با غراف. باه مع الفرينه وكليكا باش نزيد شويه بلون دوف باش يسرح لي الخليط، وباش الخليط يقعد لي متجانس هكايا ونجم معناتها نجم نتحكم فيه. دونك نزيدو لي بلون دوف شويه جوست باش نسرح لاباري نتاعي هذيا. اوكي في المرحله هذيا صايي مبقاش حاجتنا بالباتور. توا باش نبدا ندخل بشويه بشويه هذيك لي بلون دوف نتاعي. ناش نصب بالكونتيتي وندخلها بشويه بشويه من لوطه الفوق، ندور من لوطه الفوق. فوالا من لوطه الفوق، وديما هذيا سباتول هكا تدور هكا. سهله العمليه يسر. من لوطه الفوق فوالا، من لوطه الفوق فوالا، من لوطه الفوق حتى لين نكمل ندخل الكونتيتي هذيك كلها. وباش ما نهبطش هذوكم لي بلون معناتها هيك الهواء ما نحيهش ما نهبطوش، خاطر ما فيهش خميره كيما تعرفوا كيما ريتو ما فماش خميره. دونك اللي مش يطلع لي الجاتو هي هذيك لي بلون او نيج اللي طلعناهم. فوالا كملنا عملناها. تويكا جوست باش نحضروا البلاتو نتاع الفور نتاعنا. تنجموا تعملوها كيما تحبوا. تويكا سواء تعملوا امول اللي يتحل ولا امول هكا عالي اللي تحبوا انتوما، تعملوا الاشكال اللي تحبوها انتوما تعملوها. انا بعد ساعات نعمل مول، وبعد ساعات نعمل مول عالي، وبعد ساعات نعمل مول واطي، معناتها مدور مربع اللي تحبوا انتوما تعملوها الاشكال. انا المره هذيا مش نعمل بلاتو الفور خاطر نحب ديريكت نقص لي ديسك هكاكا يقعد لي ساهل، العمليه تقعد لي سهله. اون بتيت حاجه نسيتها ما قلتها لكمش، مع السكر راني رميت نفه نتاع بيكربونات، يعني اون بانسي دو بيكربونات افيك لو سكر. هذيك راهي مش تعطينا هشاشه كبيره برشا للجاتو نتاعنا، للبسكوي دو سافوا نتاعنا. الفور نسخنوه، راهو انا سخنت الفور نتاعي على 180 ووقت اللي ندخلها نقصلو على 160. دونك الفور نتاعي راهو يسخن على 180 درجه. هذا بلاتو الفور نتاعي انا رميت له من لوطه شويه ماء باش كيما تشوفوا يشد لي البابي كويسون، و ان ميم طون ماهوش باش يعذر لي في حتى شيء. دونك باش نعملها على مرتين خاطر انا تبارك الله الخليط اللي عندي ما شاء الله خيرات. شوف عملت كعبه وهذيا الباقي. دونك فوالا ستويناها بالكدا بالكدا، معناتها اون لا ايتالي يونيفورميمون.
هذاك تويكا ندخلوها للفور. يكون الفور كما قلت لكم بريشوفي على 180 دوغري. انا سخنته على 180 دوغري ومن بعد ليك نهبط التمبيراتور على من 150 ل 160. انا نحطه على 160 سانسيرمون 20 à 25 minutes. هذه الخبزه نتاعنا توا خرجناها سخونه سخونه بالكدا بالكدا. دونك توا خرجناها فوالا ريتو كيفاش طايبه بالكدا. نحطوها ترتاح نحطوها تبرد بالكدا بالكدا ومن بعد ليكا نقصوها. توا باش نتلهاو بالكريم نتاعنا. باش نعمل انا خديت هونيا راهو تنجموا تعملوا جوست كريم شونتيي ذاك الباكوات نتاع الكريم شونتيي وكهو معناتها الكريمه تعملوا كيما تحبوا انتوما. باه انا باش نعطيكم فيرسيون تاعي تاع الكريم تاعي. باه هوني خديت ماسكاربون خديت 250 غرام ماسكاربون. خديت هونيا انا ما نحبش حلوه برشا راهو ما نعملش ياسر حلو. خديت هونيا 3 مغارف ماكله سكر 3 كويير عادي 3 مغارف ماكله سكر باش نرميهم. انا سكري جويد على الاخر دونك هذاك علاش نعمل السكر العادي. انتوما تعملوا سكر غلاس 3 مغارف ماكله سكر غلاس. انا سكري نعاود انا سكري جويد على الاخر على الاخر معناتها في ساعه يذوب. باه باش نعمل كريم فريش ليكيد انتيير باش نعمل 400 غرام معناتها 400 مليلتر. باش نعمل 20 في 20 400. باه باش نزيد قبل كل شيء باش نزيد مغرفه حليب بودر مغرفه حليب بودر. فوالا عملت مغرفه هكا تزيد شويه ميسالش. راهو نعاود ونقول لكم الاضافات هذوما اللي نعمل فيهم الكل تنجموا ما تعملوا فيهم حتى شيء. يعني جوست مثلا الجبن ما عندكمش ماسكاربون تنجموا تستعملوا هذاك الجبن الفريدو مش الفريدو جبن نتاع التشيز كيك اللي يعملوه في نسيت شنو اسمه في تونس. ثم جبن نتاع التشيز كيك والا اي جبن نتاع تشيز كيك المفيد جبن هكا يشد روحه. تنجموا ما تعملوش جبن جمله تنجموا تعملوا جوست كريم شونتيي مطلع اما تعملوها كبسه روحها شويه. يعني مثلا في الباك يقول لكم 125 مليلتر حليب انتم تعملوا مثلا 100 مليلتر حليب باش تقعد لكم عاقده شويه وشده روحها وكبسه روحها تو سامبلومون. تنجموا تعملوا كريمو بور اللي تحبوا انتم تعملوا. انا مش نعمل هكايا وتنجموا ما تتبعونيش بيان سور كيما نعمل انا. باه باش نحلهم هكايا شويه. بالنسبه للكريم فريش انا باش نزيد بشويه بشويه مانيش باش نزيدها من الاول الكريم فريش نتاعي باش نزيدها بشويه بشويه. فوالا كملنا الكريم نتاعنا. دونك توا نحطوها تبرد في الكونجيلاتور شويه لين تشد روحها بالكدا بالكدا ما بين الخبزه نتاعنا بردت زاده وهكاكا نبداو المونتاج نتاعنا ونتقابلوا ان شاء الله في المونتاج. هوني عندي البسكوي نتاعي دونك بعد ما برد فوالا نحطوه هكايا نعاودو نحطوه نورو مريقله حشيش ونورو 5 هوني اللي مش نخدم بيه عندي 18 سنتيمتر الديامتر نتاعو. دونك باش نخدم هكايا نعمل هكا نبيكي هكا شويه
باش نعمل هكا. اوكي، بالنسبه للمونتاج نتاعنا سهل ياسر. ماهناش رميت في الاول الطبقه الاولانيه نتاع البسكوي نتاعنا باش نعمل لها هكايا، رميتها على قفاها على وجهها، معناتها الوجه من اللوطه باش يقعد مزيان. دونك باش نعمل لها هكا شويه جوست هذا باش يسهل لي العمليه. كونوا بيان سور عندي هنيه قهوه عاديه عملتها، انا نحب الجو تاع القهوه ياسر ياسر في لي جاتو، يقصك الجو تاعي. اذا كان فما حلاوه يقص الجو. بيان سور قهوه سون سكر انا عملتها. شنو اخر؟ فوالا سي تو. ما عندنا حتى شيء زايد. الكريمه اللي عندنا وعندنا لي فريز نتاعنا تو من بعد ليكا مش نديسبوزيوهم. دونك اول حاجه نعملوها قلت لكم نقبنا شويه الجاتو نتاعنا البسكوي نتاعنا باش جوست يدخل فيه هذيك القهوه تدخل فيه فاسيلمون. مني مش نعمل لا بانسو لا بحتى شيء، سهله العمليه. باش نعمل هكايا ونرش الوحده. اذا كان عندكم بخاخه ولا اي حاجه سهله تسهل عليكم العمليه، اما انا مش نعمل هكايا بالمغرفه. نحاول نسقي البسكوي نتاعي. البسكوي نتاعي راهو يشوش، معناتها ماهوش باش ماهوش يابس برشا، معناتها باش ماهوش حتى اذا كان البارتي ما تسقاتش سي با غراف. راهو من بعد ليكا مش كي ترمي عليهم الكريمه مش يجي عليه مريقل. باش نرمي شويه الكريم. دونك فوالا نجيو ناخذوا اعز كعبات الفريز اللي عندنا. نجيو ناخذ صحن بلا باش نجي ناخذ الكعبات هكايا باش نقيسهم نراهم الكعبات اللي كيما بعضهم هما اللي نخدم بيهم. نحاول نخدم بيهم، نحاول قلت لكم نحاول نلقى كعبات اللي فرد كبر. مثلا هذه كبيره سي بون ولا هذه كبيره برشا مثلا ما نستعملهاش. نستعمل هذه مثلا. لا نحاول سي با سور راه مش يجيوكم الكليكا كيف اما نحاولوا خاطر هذوما الوجه نتاع تسمى اللي على جناب مش يشيو على جناب. ونقصوهم هكا على 2 بالطول. باش نعمل قدامكم نقصوهم هكا. باهي تو باش نجيو نرشقوهم الكعبه للكعبه على جناب الكليكا. الجهه المقصوصه هكا، الجهه هذه البلات من شيرة المول. كملنا الانتوراج نتاعنا هذايا الزينه البرانيه. توا الداخليني نجمو نقصوا هكا الواحد، والا تحبوا تعملوهم كيما تحبوا تعملوا. مثلا انا نجم نكملها هكايا كلها مثلا هكايا، اما نحاول نقصهم هكايا. نجمو تكملوا هكا.
باش نعاود نعمل كوش اخرى متاع كريم. لازمني نحاول نغطي لي فريز الكل. توا شنو باش نعمل؟ باش نجي نشد بالكدا الوحده نتاعي وهكايا كان باش الكريم تدخل بالكدا في فوالا. توا باش نجي نرمي الكوش الاخرانيه نتاع الخبز نتاعي تاع البسكويت جاتو. فوالا نحط الكوش الاخرانيه بالكل. نحاول ننزل بالكدا باش كلها تاخذ هذيك الريحة تلصق فيها بالكدا. هلا توا لا ميم شوز باش نقبو البسكويت نتاعنا باش نسقيوه. اخر ايتاب باش نغطي هذايا الكل، نعاود نغطيه اون اوتر فوا بالكريم. باش نستويوها ناخذوا اي حاجه عندكم، موس كبيره، اي حاجه مسطحه، سهله العمليه. تعمل هكايا تستوي. فوالا تدخل لين تشد روحها في الكونجيلاتور، ندخلها في صحن الكونجيلاتور ومن بعد ليكا نتلاقاو كيفاش باش نزينوها. فوالا بعد ما شدت روحها بالكدا في الكونجيلاتور، دونك نراو كوني بارده بالكدا. توا واش باش نعمل؟ باش نحاول ان باش نحاول ان نسخن لي كوتي لي نوريكم. بسم الله. هذيا دو كوتي واش كاين تشوفوا ولا مي انا جو اسيي. فوالا سي لي كوتي كيفاش جاتنا. توا فما دوز اوبسيون، يا اما فما بيت تخيل ترمي هكا كعبه فريز فوق منها وتقولك سي انا زينتها، مي انا باش نرى حاجه اخرى نعملها. دونك اقعدوا معايا ونشوفوا شنو باش نعملو كوم غارنيتور من الفوق، كيفاش باش نعملوها. بالنسبه للزينه نتاعنا بور لو ديكور باش نعمل اون بتيت صوص شوكولا. صوص الشوكولا سهله ياسر، انا مانيش باش نعمل فيها سكر بيان سور، انا ما نحبش السكر. دونك صوص الشوكولا نتاعي شنو باش نعمل؟ باش ناخذ خديت هنايا 200 غرام شوكولا نوار، 200 غرام شوكولاته كحله دو بون كاليتي ماذا بيكم، وهنايا خديت 150 غرام ولا 150 ملي حليب عادي. دونك باش نعمل؟ باش ناخذ هذيا لي زانغريديون تاع صوص الشوكولا نتاعي. باش ناخذ كاسرول نحط فيها الحليب ونحطو يسخن لين يسخن بالكدا يغلي معناتها تقول عليا باش نعمل اون غاناش او شوكولا مي في عوض بالكريم فريش باش نعملها بالحليب. هونيا الحليب نتاعي سخن بالكدا تراو ديزولي اذا كاين فما فابور. دونك ديريكتومون بسم الله نرمي الشوكولا ونحرك.
الصوص نتاعنا حاضره، دونك نحطها تبرد شويه ومن بعد ليكا نجمو نستعملوها. هونيا مش نعمل عملت هونيا الشوكولا ربيتها هكايا. عندي انا هذه لاباري، هذه ما نسميش اباري، هما كلها نتاع زيستور ولا حاجه. بون انا عندي هذه الجام كامله. دونك نتوما تنجموا تعملوا بالماكينه القشاره نتاع البطاطا لي بلوشور نتاع لي ليغوم اي الفروي، جوست هكايا نبلوشي هكايا. ها نعمل هكايا باش نخرج هذيك هذايا الرابي هذايا نتاع الشوكولا، باش من بعد ليكا نكمل نزين بيه. به الصوص نتاعي خليتها تبرد، صبيتها في حاجه كيما هكايا. انا هذيا عندي نتاع صوص لاي شريتها قديمه، معناتها شريتها وغسلتها ونظفتها وريقلتها وخليتها. قلت بوركوا با نستعملها في الصوص شوكولا، يعني الصوص هذيا نستعملها نستعملها، معناتها نستعمل اليوم اللي حاجتي بيه والباقي يقعد في هذيا الدبوسه هذيا في الفريجيدير. به انا الصوص نتاعي هذيا زدتها جوست مغرفه كاكاو على لي زانغريديون اللي عملتهم لكم. بيان سور لي زانغريديون كليكا تلقاوهم مكتوبين اللوطه في البار دانفو، نحط لكم لي زانغريديون كليكا مكتوبه بالتدقيق. دونك انا زدتها جوست باش على اللون نتاعها باش تجي اللون غامق بالكدا شوكولا نوار، زدتها مغرفه كاكاو امير. هوني لي زانغريديون تاعي كليكا حاضرين. دونك ما بقى لي كان باش نزين. هوني الرابي نتاع الشوكولا حاضر، الشوكولا صوص الشوكولا نتاعي حاضره، وهوني عندي كعبات الفريز اللي من بعد باش نزين بهم هكا من الفوق. دونك تويكا ما بقى لي كان باش نزين الجاتو نتاعي. بسم الله. دونك ناخذ الصوص الشوكولا نتاعي نخضخضها هكا شويه، واذا كان بيان سور اذا كان هي جمدت لكم اون كاو معناتها خاطر تعمل اذا كان تعمل هي شنو كيفاش تجمد، هي بيان سور مش تجمد شويه، اما اذا كان تعمل بيان سور الكونتيتي نتاع الشوكولا اكثر بياسر من الكونتيتي نتاع من الكونتيتي نتاع الحليب بيان سور مش تجمد. مي ما تخممش يعني تعملها جوست تعمل لها شويه في بان ماري والا تسخنها شويه في الميكرووند وسايي الصوص نتاعك تتريقل. اوكي توا باش نبداو. بسم الله. باش نبدا انا باش نعمل على الاحرف هكا شويه نحاول نحطها تهبط بشويه. ديزولي اذا كان ما تشوفوش، اما انا باش نحاول نحطكم تشوفوا معايا الكوليكا. نبدا بسم الله. هي هكا ديجا هكا سي لارجومون سيفيزون، معناتها هكايا ديجا الحمد لله يا ربي ومزيانه وظهر لي مزيانه بالكدا. دونك قصيت كعبه الفريز في الوسط هكايا. ما نكملش للاخرى، ما نكملش للاخر، يعني الكعبه نحطها هكايا تمشي. مش نقص هكا على ديلاميت معناتها قصيتها على جنب هكايا، مش نقصها هكايا ديلاميت كيف ما نوصلش للاخرى. نمشي للاخرى كيف ما نوصلش للاخرى. ها هو الريزولتا. حاجتي هذيا نص هكايا، فوالا هكا، فوالا هكايا حاجتي يجيني هك دو تيل سورت تكونوا تجيني هكا. فوالا زينو كيما نحبو كيف هذيا. نختار جنب نقولوا هذيا، لا نقولوا هذيا خير هكا معناتها نحطوا بونتا اللي من نعملوش منها بونتا، من نحلوهاش كاريمون. فوالا هكايا كل واحد راهو ان فان دو كونت يزين كيما يحب، مش لازم عليكم تتربطوا بالزينه اللي نعملها انا مثلا. دونك نعاود ناخذ
الجاتو متاعي. فوالا نجي في الوسط ونعمل هذه هكا كعيبة الفريز هكايا، شطر من هكايا، بسم الله، شطر الاخر هكا. فوالا هكا باهي. تحبوا تويكا من الفوق مثلا تكتفيو بهذا القدر هذايا نجمو. انا مثلا مش نزيد، نجي هذيك الرابي هذيك وندور هذيك الرابي بالنسبه لي الجاتو نتاعي حضرت هكايا. دونك نحاول نوريكم هكايا بالنسبه لي الجاتو حاضره. دونك نتقابلوا ان شاء الله في البريزونطاسيون فينال. نحطها تبرد شويه تويكا تزيد باش تعاودوا تدخلوها للكونجيلاتور. ما تستحقش كونجيلاتور، راهي شاده روحها بالكدا بالكدا. سيي الكريم شدت روحها بالكدا بالكدا ديجا. حتى الصوص السي فيجي معناتها نراو هكايا من الجناب لا صوص السي فيجي. دونك بالنسبه لينا سيي الجاتو نتاعنا حضر. نجمو نحطوه جوست في الريفريجيراتور في الفريجيدير يرتاح حتى لين يزيد هيك الصوص هذيك تزيد تشد روحها اكثر واكثر. وهذاك هو سيي سي بون. فوالا هذه الجاتو نتاعنا حضرت ما شاء الله مزيانه برشا و المنظر فريمون جاي روعه. هيك الصوص شوكولا يلا فيجي خاطرها كانت بارده برشا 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 من الكونجيلاتور. دونك دوكو في ساعه تعملت في ساعه هكا شدت روحها. فوالا من الفوق زي هكيك الزينه زيناها بشويه واحد. هلا ان شاء الله تكون الفيديو عجبتكم. فوالا قصيتها هكا باش نجمت نخرج لكم. فوالا ريتو محلاها. فوالا دونك هذه الروسيت نتاعنا لليوم. ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تنال استحسانكم وان شاء الله نلقى لايكات برشا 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 برشا. يلا انا نقول لكم باي.